احلى مسا عليكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. رمضان كريم، يعود عليكم بخير يا رب. لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. النهارده بقى قلنا نعمل كده جلاش مع بعض بشكل جديد. عملنا برسمه اللي هي الشكل بتاع الهوايه دوت اللي انتم شايفينه. بصراحه سهل جدا وجميله جدا، يعني طعمها حلو وعايزاكم تجربوها. وعملنا برضو بنفس لفه الجلاش، عملنا برضو اللي هو مدور عادي اللي هو الملفوف. طبعا في طرق تانية كتيرة، يعني نبقى نعملها سوا ان شاء الله. جبنا طبعا لفة من الجلاش ونص كوباية سمنة، سمنة بلدي طبعا، وسيحناها. والعلبة اللي هي بتاعت الخلة، ويدوبك كوباية الا ربع كده او نص كوباية بس من السكر البودرة بودر. احنا طحنينه طبعا في المطحنة. طبعا بنفرد مع بعض الجلاش كده، بناخد ورقة واحدة وبنلم الباقي كده عشان خاطر ما ينشفش معانا. طبعا بنفردها كده كويس وبننزل عليها بالسمنة. طبعا يعني ايه كده كده الجلاش بيبقى ايه طري قوي معانا، فحتى لو حتة اتقطعت عادي يعني بتبقى شغالة برضو. طبعا بندهنها بالسمنة كويس كده تمام. بندهنها كويس، ما نسيبش حتة فاضية عشان خاطر اما تاخد اللون تاخد كله زي بعضه. بس كده ايوه كده خلاص. هنحط بقى، هنجيب بقى مع بعض حتى حتة اتقطعت اهي عادي برضو نحطها عليها عادي. نجيب بقى معلقة كده من السكر ونعملها كده بالمصفى عشان تحط كلها، ما نحطش كتير عشان خاطر ما تتحرقش معانا واحنا بنحمرها. طبعا هنتني الورقة نصين. بس كده نتني الورقة ايوه نصين كده. وهنقطع الورقة معانا بتاعها تلاتة. ايوه كده نعملها متساوية كده. طبعا الورقة خفيفة جدا. نحاول نتعامل معاها كده يعني بالراحة عشان ما تتهريش معانا عشان احنا حاطين جواها سمنة. او كده تمام قطعناها. هنحاول بقى نعملها كده رسمة الهواية، كنا بنعملها طبعا واحنا صغيرين في الورق بتاعنا. هنعملها بقى رسمة الهواية كده. طبعا كلنا بنعرف نعملها، ما فيش اسهل من كده يعني. بس هنقسمها نصين بالظبط كده، هنطبقها كده نصين بالظبط. ونقوم حاطين فيها الخلة عشان يثبت الرسمة بتاعتها. حتى لو حاجة يعني اتلعبكت كده معاكي عادي، يعني اول واحدة ما ظبطتش التانية هتظبط. طبعا انا اول مرة اعملها، فبالتالي كويس اللي هي نزلت برضو يعني طلعت النتيجة دي. دي برضو ما ظبطتش قوي، بس التانية والتالتة هتظبط ان شاء الله. هنعمل برضو اهو معاكم تاني. سهلة جدا بصراحة، ويعني فرحت الاولاد وجميلة جدا، طعمها جميل جدا وحاجة جديدة يعني ما عملناش قبل كده. بس هنحط الخلة. بتعمل معانا الرسمة اهي، رسمة الهواية. وطبعا اللفة بتبقى طبعا ما شاء الله فيها كتير، فطبعا بترمي معاكي كمية كتيرة جدا، يعني الورقة الواحدة فيها 3 هوايات. فشوفي بقى اللفة هتقعد معاكي قد ايه، يعني تاخد معاكي قد ايه وقت كتير. وفي نفس الوقت بترمي، يعني ممكن تنفع في العزومات. بترمي كتير معاكي. انا عملت يعني كام ورقة بس، وعملت الباقي ملفوف. تالتة معانا اهي. سهل جدا بصراحة يعني، وطعمه جميل وشكله اجمل. يعني عملنا واحدة تاني معاكم اهي. طبعا مش كله بيبقى مهري، هو بيبقى مثلا اول ورقتين بس، وبعد كده كله بيبقى حلو يعني سليم. بنتنيها معاكم. نقطعها 3.
طبعا نحطها كده في العزومات، مع البسبوسة والكنافة والقطايف. عملت معاكم الكنافة وعملت معاكم البسبوسة، ان شاء الله نعمل مع بعض القطايف برضو. بقى سهل جدا. بس يعني ايه، تاني واحدة خلاص يعني ايدي خدت عليها، عملتها بسرعة. شكلها جميل جدا بصراحة. الشكل النهائي طبعا شفته في الاول تحفة يعني، ما شاء الله جميلة. كل سنة وانتم طيبين وبصحة وسلامة يا رب. يعود عليكم كده الايام بخير. طبعا بيبقى وارد لحاجة تبوظ منك، كده كده برضو بتبقى شغال يعني. الرسمة برضو شغالة. برضو يعني عادي ارفعيها بالخلة تاني كده وظبطيها. اهي ظبطت معانا. دي كده اخر واحدة، انا عملت 7 ورقات بس. اهو كده تمام. اهو خلصنا معاكم كده. نعمل بقى بقية الكمية. وكده جبنا طبعا صينيتين، حطينا فيهم سمنة، وبعد كده رصيناهم. هنجيب بقى برضو بقية السمنة كده، يعني من حاجة بسيطة كده من على الوش، عشان احنا حاطين جواها سمنة. فيا دوبك بس كده عشان خاطر تتحمر معانا تبقى شكلها حلو. طبعا بنكون مولعين انا كنت مولعه الشوايه. صراحه عملتهم على الشوايه، يعني ما احتاجوش اللي هم يخشوا الفرن ويقعدوا فتره طويله والكلام ده. ما خدتش وقت خالص. عملتها على الشوايه بس، يعني على الشوايه وبعد كده قلبتها، وبرضو اتحمرت تحت وفوق زي الفل. حطيناهم بقى في الفرن. عملنا بقى ايه طبعا اللي هو الملفوف ده. انا اولادي ما بيحبوش اي حاجه فيها حشو، فعملتها لهم بقى ساده كده. ممكن طبعا تحشيها انتي، طبعا تحشيها اي حاجة طالما يعني مثلا حسب الاولاد ما بيحبوا. ممكن سوداني، ممكن كنافة، يعني اي حشوة انتي حباها. وفي ناس بيعملوا مهلبية، بيعملوا يعني بيعملوا حاجات كتير بيحشوها. هما بصراحة بيحبوا الحاجة سادة، ما بحشي حاجة بيرموا الحشو وبياكلوها كده. فانا اعملها لهم بقى كده. اه بنقطعها كده يعني زي بعض متساوية. دخلتها الفرن برضو وحمرتها نفس زي الهوايات بالظبط. اه حرصناها في الصينية. طبعا دهنا الصينية سمنة طبعا الأول برضو، يا دوبك رشرشة سمنة بسيطة كده. وبرضو دخلناها الفرن على الشواية برضو بس. مش محتاجة الفرن يعني الكبير يشتغل يعني. مفيش وقت، ما خدتش وقت خالص. وعملناها بأسرع طريقة زي ما انتوا شايفين. وهو ده الشكل النهائي بعد ما طلعت من الفرن. طبعا عملنا الشربات معاكم قبل كده. بنسقي الشربات يا دوبك حاجة بسيطة كده بس عشان هي جواها سكر. بنسقيها كده بسيط، كل يا دوبك هواية مع يعني نص معلقة شربات كده. طبعا الشربات حطينا كوبايتين سكر على كوبايتين ميه، وسيبنا وعصرة ليمونة، نص ليمونة كده. وسيبناها بقى شوية على النار لحد ما استوت. وحطينا الفانيليا وكده الشربات بتاعنا جاهز. طبعا عاملاه قبل كده معاكم مع البسبوسة. طبعا بنكون محضرين بقى شوكولاتة. كنت جايبة شوكولاتة خام ومسيحاها في الميكروويف عشان نعمل بقى اخر رسمة فيها. طبعا احنا خلصنا دي، نجيب بقى الباقي برضو نحطه. نحط عليه الشربات. طلعنا بقى التانية، الصينية التانية من الفرن. ما شاء الله تبارك الرحمن، كانت تحفة يعني. وطبعا كنا سقيناها برضو الشربات بتاعها. جميلة. بس عاملة ازاي تحفة. هما بيحبوها كده.
يعني كلنا يعني طعمها جميل. نجيب بقى الشوكولاتة بتاعتنا، ونزوق بقى الهوايات، وجبنة سوداني طبعا كنا هرسينه كويس. هنعمل حبة بالسوداني، وجبت سوداني برضو اللي هو الفستق الكداب سوداني، وحطينا عليه لون طعام كده عشان يبقى لونه اخضر يعني اكنه فستق. طبعا وفي ناس كتير بيبقى عندها بقى طبعا فستق، عندها حاجات زي دي ممكن برضو يعملوه، بس انا ايه عملت باسهل حاجة باسهل طريقة، وفي نفس الوقت حاجات مش مكلفة، حاجات كلها من البيت عندي يعني. زي ما انتوا شايفين بصوا شكله عامل ازاي، تحفة بصراحة. ما خدش وقت خالص وسهل جدا، يعني هو ممكن يكون الفيديو طول معاكم بس هو سهل جدا. اهو ده الشكل بقى كده بتاعه، بس شكله عامل ازاي تحفة. ينفع في العزومات ومع الاولاد، بصراحة كانوا فرحانين بيه، ومقرمشة وجميلة جدا. ده المدور معانا اهو ملفوف، بس شكله عامل ازاي. طبعا بتشيل الخلة، طبعا متقدمهوش بالخلة طبعا. وبعد كده بص مقرمش وجميل. طبعا ندوق معاكم زي كل مرة، وبألف هنا حبايبي، وكل سنة وانتم طيبين وبصحة وسلامة يا رب. ان شاء الله نعمل وصفات تانية كتيرة معاكم.